بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. حبايبي المتابعين، أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير وسلام وطيبين وآمنين وعلى الله متوكلين ولله حامدين وعلى نبينا صلى الله عليه وسلم مصلين. أخباركم إيه يا أحبابي؟ عاملين إيه؟ إن شاء الله بخير. النهاردة بقى هنقدم حاجة بسيطة، حلو وخفيف زي ما عملنا الفيديو اللي فات، عملنا الرز بلبن. النهاردة هنقدم صينية الجلاش بس بطريقة سهلة وبسيطة، وفي نفس الوقت المقادير والمكونات خفيفة وسهلة. اللي قدامكم دي حاجات بسيطة متوفرة ان شاء الله في كل بيت، ودي للمبتدئين في عمايل الجلاش. ممكن يكون صينية الجلاش بتبوظ منهم او بتفك منهم، دي بقى ايه، أأمن طريقة بنلفها كده مع بعض وسهلة ومش بتفك وفي نفس الوقت خفيفة. هتعرفوا ليه خفيفة بقى واحنا بنعملها كده ان شاء الله. هقول لكم هي انا بقول ليه خفيفة، اخف من حاجات تانية، من طريقة تانية يعني. بسم الله، نبدأ بقى نشوف ايه اللي معانا النهاردة. معانا 4 معالق من السمن سايح، يعني انا مسيحاه على النار، وفول سوداني وعليه جوز هند. فول سوداني مجروش مش مطحون، لازم يكون مجروش يعني عشان خاطر يبان طعمه في الجلاش. ومعانا كوبايه الشربات دي، انا عاملاها وكنت حطاها في التلاجة ومطلعها لسه دلوقتي. هنبدا بقى نشتغل مع بعض ونقول بسم الله. كده حبايبي جبنا المكونات اهي مع بعضينا ولفه الجلاش. بدأنا كده ايه، اول ورقه هنبدأ نشوف هنعمل مع بعض. بسم الله. ندهن بقى كده بالايه، السمن اللي احنا مسيحينه كده. هي فرشة لكل ورقة، هي نعمل فرشة واحدة وننزل بالورقة التانية كده. نبدأ نفرد الورقة التانية. بسم الله. نبدأ ندهن. تالت ورقة. خليهم كده مظبوطين مع بعض. دهنة كده خفيفة، هي فرشة واحدة بس، عشان كده انا بقول لكم ان شاء الله هتبقى خفيفة. نبدأ بعد كده ناخد من الفول السوداني، نحط كده في بداية القلاش. بسم الله. ده فول كده مع جوز هند. بسم الله. اللي بيحب يقلل شوية براحته، هي كده ايه حسب الرغبة. انا كده بايه بحط الكمية دي. ممكن اللي عايزه قليل شوية، عايز يغير في المكونات يحط حاجات تانية، مكسرات تانية، عادي براحته خالص. نبدأ نلف كده كده، واحنا بنلف الاطراف دي نيها كده جوه بسيطة، تانية بسيطة، عشان الفول ما يطلعش من كده منها والحاجات اللي احنا حاطينها المكسرات اللي من جوه. وبعد كده هي التانية البسيطة دي في البداية، ونلف كده عادي بعد كده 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 كده، ونقفل على التانية، تبقى التانية بتاعة القلاش كده من الجلاش من تحت كده. دي اول واحدة. نجيب بقى صينية، معانا صينية عفوا، ندهنها بقى كده فرشة واحدة بس من السمن كده. ندهن الصينية كده يعني دهنة خفيفة كده. ونبدأ نحط أول حاجة عملناها كده على التانية كده من تحت كده بالطريقة دي. وهنعمل كده واحدة تانية مع بعض
عدد الطبقات انتوا بتتحكموا برضو فيه، اكتر اقل، بس انا بحس ان هي 3 طبقات كده بتبقى كويسه يعني. بسم الله. بيبقى في بعض احيان لفة الجلاش بيبقى فيها حتت كده من جوه ممكن تكون مش كاملة يعني، مش ورق كاملة. دي طبعا ما تترميش، نستعملها كده في نص الطبقة واحنا بنشتغل علشان خاطر ما تترميش ولا ايه، ولا نهدر من القلاش كتير. زي كده مثلا دي كانت في نص الطبقات، طبقة كده ايه مش كاملة، نحطها كده في النص ونبدأ ننزل عليها بالايه بالطبقة ايه التالتة. بسم الله. حتى لو كان في اي حاجة مش مظبوطة، مش كاملة، مقطوعة او كده، كله بيبقى ايه بيبقى من جوه، ونخلي هي اللي بتبقى سليمة وكده وكاملة من بره عشان ما نهدرش منه او نرمي منه حاجة، وهيطلع كله تمام وجميل ان شاء الله، هيعجبكم جدا باذن الله. فرشة كده دهان، وبعد كده نبدأ نحط كده الفول السوداني والجوز هند زي المرة اللي فاتت. طريقة سهلة ما يفكش ولا للمبتدئين، انا كنت بعملها كده يعني، لقيتها سهلة عشان ان هي سهلة وكده، هي اللي لفت نظري إن السهولة، لكن في الطعم لقيتها هي بصراحة طعم احسن من الصينية التانية يعني، لما نعملها كده بالطريقة التانية في الطعم دي بتبقى كويسة جدا وسهلة في الاكل. لو اطفال صغيرة ولا كده يعرفوا كده يمسكوها كويس وما يقعش منهم المكسرات اللي بتبقى من جوه. لفيناها كده، نحطها كده في الصينية كده. حبايبي الصينية اهي، احنا عملنا 2 مع بعض، وريتكم طريقة اللفة، والتالتة اهي عملتها في الفاصل. نبدأ بقى ندهنها وتدخل الفرن، ندهنها كده فرشة كده من على الوش كده. بسم الله. فرشة بسيطة وكده ايه تدخل الفرن. قبل بقى ما تدخل الفرن احنا بنقطعها بالطريقة اللي تعجبكم، عايزينها بقى مربعات صغيرة كبيرة شوية على حسب. كده حبايبي هنقطع مع بعض عشان اوريكم الطريقة كده. بسم الله. لازم ننزل لتحت علشان نبقى ضامنين ان القطعة كده اتقطعت لحد الاخر. نقطع واحدة كده مع بعض عشان اوريكم الطريقة، وبعد كده اقطع الباقي ايه تدخل الفرن. بسم الله كده. شايفين للاخر، اصغر من كده براحتكم، اكبر براحتكم، الطريقة دي. هنقطع بقى الاتنين دول كده بنفس الطريقة، وتدخل الفرن ان شاء الله. اول ما تخرج باذن الله نشوفها مع بعض. كده حبايبي الصينية اهي، الجلاش بعد ما خرج من الفرن وما شاء الله شكله جميل واللون اهو. كده كوباية الشربات اللي احنا كنا مجهزينها مع بعض اهي. هنبدأ بقى نشرب الصينية وهي سخنة كده، هننزل عليه بكوباية الشربات. كده احنا نزلنا بالشربات، هنسيبه كده فيه شوية، وبعد كده لحد ما الجلاش يتشرب من الشربات كويس، وبعد كده هنصفي كل اللي موجود ده، هنصفيه
وهنطلع الجلاش بس لوحديه كده، والباقي ده خلاص هنسيب الشربات ده كمية كده يعني كلها مش هناخدها، فهيبقى كده خفيف. والسمن بتاعه احنا حطينا في الاول قلنا 4 معالق، فال4 معالق ما خدناش منهم غير 2 بس، مسحة بسيطة بالفرشة، فيبقى كده خفيف في السمن، اخف من الصواني التانية، وخفيف في كمية الشربات اللي بياخدها، وفي نفس الوقت طعمه جميل. ان شاء الله هنسيبه كده لمدة 10 دقايق، وبعد كده نقدمه في الطبق ونوريه لكم. لا كده حبايب الجلاش بعد ما خرج من الفرن واحنا نزلنا عليه الشربات مع بعض، بعد كده سبته 10 دقايق وصفيت كمان الشربات منه، يعني بعد ما خد الطعم من الشربات وتشرب شوية صفينا. واللي دي كوباية الشربات، يعني يعتبر ما خدش غير كده ايه، ممكن الكمية اللي انتوا شايفينها دي كده من الشربات، بس نص الكوباية او اقل كمان، يعني اخف في الشربات، واخف ان شاء الله كده في معلقتين السمنه كمان اللي احنا كنا بندي كده فرشه ما بين كل طبقه وطبقه، نزلوا كمان مع الشربات بعد التصفيه، فاخف جلاش. علشان كده لما انا قلت كده في بدايه الفيديو، هو يعني اخف حلو، بنستخدم فيه سمنه اقل وشربات اقل، وفي نفس الوقت طعمه جميل. ان شاء الله تجربوه ويعجبكم، وان شاء الله كده باذن الله تقولوا لي رايكم ايه عليه. وبالنسبة للشربات هو 2 سكر و2 مية للي ما يعرفش المقدار يعني، عشان يحب يعمل، ونص ليمونة. أول ما بيبدأ يغلي بننزل بيه على نص ليمونة كده بسيطة بعد الغليان، ونسيبه لحد ما يتقل بالسمك اللي احنا عايزينه. وبعد كده ده شكل الجلاش، ويا رب يعجبكم. وان شاء الله كده ما تنسوناش في اللايك، وان شاء الله باذن الله تعملوا اشتراك في القناه عشان يوصلكوا كل جديد، والاستفاده باذن الله ان شاء الله تعم الجميع، وباذن الله يعجبكم الفيديوهات، وباذن الله تنفذوها. عايزه اشوف بقى رايكم ايه بعد ما تنفذوها باذن الله. والسلام عليكم.